السلام عليكم، الحمد لله على السلامة كابتن. طيب ان شاء الله طيب. خير، نعم، اللهم لك الحمد. يا معود، قلقتنا من البارحة. والله شو اسوي؟ لا، الحمد لله خفيفه. ايه، ان شاء الله خفيفة. هسه اطمنا من خلال الاتصالات اي والله. مع الكادر الطبي، الحمد لله الحمد لله مشافى. اي والله. تمام الصحة والعافية. الكابتن قال لي بسيطه، شو من جيت هنا يشرحوا لي الدكاتره طلعت مو بسيطه. لا لا، بسيطة بسيطة ان شاء الله. أيوة. مشافى مشافى ان شاء الله. بعدنا احنا بعد قدامنا مشوار تصفيات والمونديال ان شاء الله. هي هاي لعبتين لعبتين هذن ان شاء الله، هاي اللعبه وهاي بس هاي بس هاي. بس هاي اللعبه. ان شاء الله، يعني نهنيك احنا بالفوز والهدف الرائع. مبروك للجميع، مبروك لك العراق. والحمد لله، المره الرقصه مالت الهدف ما فيها طرد.